السلام عليكم البنات الزلفلاون، مرحبا بكم في قناة بينا ميسي الناس. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم حبيت نشارككم وصفة تاع أرز سريع تاع 10 دقائق. راني عندي انا هذا المفور، عندي رز مفور. او تشوفوا قسم كاس كبير هكذا. انا راني عندي في قرعة تاع كونفيتور، كنت نحيت منها كونفيتور، ما باليش شحال توزن. شوف نحيت لها كيما تكون هكذاك 250 غرام ولا. واش ندير؟ نحطو في الريسيبيون تاعي، ومن بعد نشمخو بالماء. نشمخو كامل ونخليه تقريبا مدة ربع ساعة حتى يتشمخ كامل. ومن بعد واش ندير؟ انا وجدت هنا عندي لي سكالوب تاع الدجاج، وجدته قطعته هكذا دي بتي كاري. دي كاري نتوما كيما حبيتو، لا حبيتو تكبروا الحجم لا حبيتو تصغروه. انا راني درتو شويه صغير باسكو ولادي صغار باش ياكلوه. هنا البنات في الوقت اللي حطيت الرز تاعي يتشمخ، راني وجدت 2 حبات بصل صغار و3 حبيبات 3 سنينات ثوم. نقشرهم نقشرهم ونسكرفجهم. انا نديرهم في واسمو في هذا الغوبو مانييل. كيما راكم تشوفوا هاهم ليك، نغسلهم ونولي. هاهم ليك. الثوم تاعي ندير هكاك بلا ما نقطعو، اما البصل تاعي نقطعو شويه. يعني هاد لاروسيت ما فيهاش حاجه كبيره، غير البصل والثوم. ندير لها لي زيبيس. تبعوا معايا برك تشوفوا الطريقه سريعه وتوجد في 10 دقائق، توجد وسهله ما فيهاش مكونات بزاف. نعاود هكذا نحبط كامل هذوك الحبيبات اللي طاروا لي الفوق باش نزيد نطحنهم مليح. نكتفي بهذا القدر.
هاولك كيفاش خرج لي. هنا راني حطيت الطنجره تاعي، درت فيها شويه زيت، ندير هذاك الاسكالوب يتقلى. نزيد له شويه زيت، نزيد له شويه زيت. نخليه هكذا حتى يولي كامل بيض، ومن بعد نزيد عليه هذاك البصل اللي رحيته والثوم. نزيد عليه شويه راس مغرفه تاع راس الحانوت، وشويه تاع فلفل اسود. نحرك كلش. هنا ما نديرش لي زيبيس واحد اخرين باسكو من بعد تشوفوا علاه. ندير شويه ملح برك، ما نكترش، كيس ما نملح برك هذا اللحم. يعني الرز كاين وصفات كثيره، تقدري تديري تبدعي وتديري من عندك. خلاص دركا ولا لي كامل بيض. درك نزيد له هذاك البصل. هاولك البصل تاعي راني ضفتو ليه هنا مع الثوم. شفتو كي ريحتو مع الثوم. نخليه يتقلى. نزيد له ورقه تاع رند ونخليه يتقلى. هنا البنات راني صفيت الرز تاعي من الماء، راكم تشوفوا واش ندير ليه دركا. ندير له شويه ملح، ندير له شويه كمون، نتبلو شويه كمون، شويه قرفه، ندير له شويه فلفل كحل، شويه برك، ونزيد راس الحانوت، ونزيد شويه كركم، نكتفي. غنزيد له شويه كزبر، هاوليك، ونميلونجي كلش.
سي بور سا ما قلت لكم بلي ما حبيتش ندير لي زيبيس بزاف في البصل واللحم باسكو راح نتبل الرز تاعي. هاوليك درك نروح نزيدو لي تقلالي شويه مع البصل واللحم. هاوليك نقليه شويه يعني هذا الرز ساهل ما ياخذش كامل الوقت. فرمشة عين توجديه. هنا راه تقلى لي الرز تاعي. درك كنمرق بصح الماء ديروا 2 كيلات تاع الرز. الا درتي كاس تاع الرز مرقيه ب2 كيلات 2 كيسان تاع الماء. هنا راه بدا يغلي. في هذه المرحله الا عندك كوكوط، الا درتيه في لا كوكوط غلقي عليه وحسبي له 10 دقائق طفي عليه وخليه يشرب هذيك لاصوص اللي تقعد له. اما اذا عندك هذه الطنجره سامبل خليه حتى يشرب، ما تحركيهش بزاف، خليه حتى يشرب هذاك الماء وطفي عليه، يشرب ليها كامل هاد لاصوص وطفي عليه. هاوليك انا نغطيه ونخليه يكمل يطيب. هاوليك البنات هنايا بدا يشرب لي هذيك لاصوص. هايليك هنا تنقسي للنار وتخليه يكمل يشرب كامل لاصوص حتى ينشف وتطفي عليه. هاوليك البنات بعد ما طفيتو خليته شويه شرب لي كامل هذيك لاصوص. شوفوا كيفاش راهو ناشف ويجي طري. درك نسير به في صحن التقديم ان شاء الله. البنات راني وصلت لنهايه الفيديو. هذه هي الغوصه تاعي اليوم. رز سريع وسهل واقتصادي، عنده غير ليسكالوب تاع الدجاج وعنده غير البصله والثوم. هذا ما كان. ان شاء الله نتمنى يعجبكم. سيو ما تندموش، عنده بنه ما نقولكمش عليها تهبل. اللي عجبته لا غوسيت تاعي والفيديو تاعي دير لي جيم، واللي مازال ما تابوناش في لاشين تاعي نتمنى ان شاء الله تابونا فضلا وليس امرا ليصلها كل جديد وتشوف الجديد تاعي ان شاء الله. ونخليكم ان شاء الله الى فيديو اخر. دمتم في رعايه الله وحفظه.